احنا عملنا حضرتك شكوى لحقوق الانسان بالفيديو، ما حدش عمل حاجه. الكلام ده من شهر، بقاله 4 شهور اهو. طيب انا يعني المشاهد يا جماعه متعلقه، انا اللي ليا، انا ماليش علاقه، ده حتى لو متهم بايه، انا ماليش علاقه الاتهامات الموجهه لاخيك صحيحه ولا مش صحيحه، ما اعرفهاش، علشان ما تقوليش متلفقه، ما اعرفش متلفقه ولا مش متلفقه. ما بقصدش، لا انا بقول لحضرتك ان معايا ما يثبت ان هي ملفقه. طيب ده تعمله قدام النيابه، انما انا خليني في مشهد الصوره. المشهد ده حضرتك حصل، ضربوا وكملوا بقيه الحفله عليه في المركز. يعني حضرتك ده اما يحصل ده فيه قدام الناس، اما البلد بقى اما دخل بيتهم جوه يحصل فيه ايه؟ طيب